السلام عليكم، صحيتكم؟ اهلا وسهلا بكم في قناتي الجديده ليليا كويزين باتيسري. سوف اقوم بتقديم لكم اشهى الاطباق والتحليات بطريقه جد سهله. اليوم حنديروا دي روسيت انكرويابل فورميدابل تري ايكونوميك هايله وبمقادير دقيقه ومضبوطه. لنبدا على بركه الله. اليوم عندنا اسكالوب اون بروشيت. كاين دو موديل دو بروشيت، كاين هذا تاع الحديد ولا اللي ما عندهاش تقدر دير تاع لو بوا. تشمخو في الماء باش ما يتحرقلهاش. اون فوا بريباري نديرو ليسكالوب اون فا لو ميكسي هنايا avec des frites accompagnement تاعها des frites. On va commencer à travailler. دوكا نعاودو نقطعو ليسكالوب تاعنا بوتي دي باش يسهل pour mixer. Voilà. انا كان عندي 3 اسكالوب جبتهم، تقدروا ديروا avec le blanc de poulet pas de souci، يخرج ثاني بنين. كما نعرفوا كامل بلي الدجاج ما عندوش فريمون غو، غنزيدو نكهوه بلي زيبيس، une panoplie d'épices. داكوغ. وباش نديرو دي فريت اسي موديرن حنسخن الماء، حنجيب الماء، حنخلي لي فريت تاعي تقعد في الماء سخون 20 مينوت. داكوغ. فوالا. دوكا on va mixer notre escalope في الروبو حتى وين يخرج اون بات فاسيل ا ماليه نستعملوها بسهوله. نعاونوا روحتنا avec un jaune d'œuf. نساعدوا الاسكالوب به باش يترحى. اذا ما ترحلكمش، اذا كانت كونتيتي كبيره تقدروا تزيدوا شويه ماء ولا ان اوف اونتيي، سي بوسيبل اوسي. انا كملنا حتى تشوفوه بلي ترحى لكم بيان، يولي اون بات هكا، تما تنحوه. هدايا اتونسيون دو با سكوبي. نعاودو نهبطوه. كوم كان عندي بيان بارد شويه كان كونجلي طول لي شويه. نتوما تقدروا تنحوه دافونس اللحم تاعكم ليسكالوب ولا البلون دو بولي، تخلوه يدي جبره يجيكم اسهل. فوالا سي بون. دوكا نكومونسي بريباري. فوالا دوكا نبداو نتبلو فيه. on va prendre un demi citron، حندو منو juste le sirop le jus pardon. فوالا باش نحو ريحة الدجاج فيه نحط بها. الوغ اون فا كومونسي. عندنا الكمون بلوتو الكزبر هذايا فدونا بون غو. الزنجبيل سي تري بون بور لا سونتي. درنا كزبر زنجبيل. هذا هو الكمون. عينك ميزانك افيغ مزور، كل وحده كيفاش تحب تتبل. كاين ان بو بابريكا شويه قرفه تري امبورطونت في كاع المواكل. نصيحه لك سيدتي للمتتبعين، القرفه تدخل في كل المأكولات. هنايا لي زيرب دو بروفونس
اللي ما عندوش يقدر يستغنى عليها، يدير معدنوس فاكولتاتيف. شويه فلفل كحل، فوالا با بوكو. وهنايا ثوم مرحي، فوالا با بوكو، خاطر عندنا هنايا شويه بصله صغيره مع حبات ثوم دبلتهم في شويه زيت الزيتون، ملح، وحنحطهم. بقى دوكا غير الملح نزيدو هيك. كل وحده كيفاش تحب تصالي في الماكله تاعها. انا جوست موين با بوكو. جو كومونس ا مالاكسي وبعد نحطهم فوق لي بروشات تاعي. قبل ما نبدا نشمخ هادو لي بروشات تاع البوا باش ما يخسروليش. كما قلت لكم هنا نشمخوهم، نخلوهم كالكو انستون، 1 مينوت 2 مينوت سا سوفي. هنا نزيد شويه زيت الزيتون بور دوني دو غو، تري تري امبورطون. اللي ما يحبش يقدر يدير زيت نوتر ولا زبده. اون كومونس ا مالاكسي، ندخلو مليح كاع لي زيبيس. وفي اخر في الرابط تلقاو كامل الوصفه اون ديتاي باش ما يروح لكم والو. فوالا هنايا جوست بور لي فريت تاعنا، ترونج دي فريت فريمون فورميدابل سوبر. تقعدي غير كيما قلنا 20 مينوت في الماء سخون، وبعد نحوها نقليوها اون فوا انا ابلون، نعاودو نحوها نكتروها، نعاودو نقليوها اون دوزيام فوا. Elle va devenir croustillante et bien dorée. On continue. On prend nos brochettes. هنا برك لازم نشمخ برك يدي باش يسهل لي الخدمه. هنا نعاونو روحتنا بشويه ماء باش ما تلصق، باش ما يلصقلناش الدجاج باسكو سي كولون. زدنا له ان جون دوف، صعيب شويه الحال، نروحو غير بالعقل. داكوغ نعمروهم لي بروشات تاعنا. اونتر طون نوجدو لا بريس تاعنا، هاي ليك ماكسيموم تسخن. اون فوا كامل نوجدوهم، نعطولهم من بيل فور، نحطوهم اون اتونت. هنايا نخدم معكم وحده تاع البوا بيان سور، نشمخ يدي. واللي ما عندهاش لابريس تقدر ديروا على المقله اللي عندها لي تراس، سينون في الكوشه تو سامبلومون في المول تغطي عليهم بالبابي الومنيوم. ان فيلي دويل دوليف، كل واحد كيفاش يحب. فوالا و بريزونطاسيون افيك دي فريت و دو لا طوماط و سيترون. بعد نتلاقاو بعد الفرق. انا دوكا كملت. خرجوا لي دوزان دو بروشيت، ميلونجيت بين لي بروشيت تاع البوا و لي بروشيت تاع الحديد. كما قلت لكم اللي ما عندهاش لا بريس تقدر دير في المقله اللي عندها لي تراس كيما هكا، سينون تو سامبلومون في المول هكذا تاع الدجاج يروحوا للكوشه افيك ان فيلي دويل دوليف، تغطيهم في البابي الومنيوم ويطيبوا. دوكا نحطوهم يطيبوا à feu, enfin à vitesse maximum, max, باش هكذا كيحكموا une belle coloration. Voilà, on commence. Bismillah. ونقدروا نغلفوا عليهم. Voilà, ça commence à prendre une cuisson. شفتوا شحال شابين، نخلوهم نزيدو لهم. Donc on va préparer les frites. Voilà, بعد ما قعدوا في الماء سخون bien chaud 20 minutes. شفتوا كيفاش بيضوا، نحطوهم يتقلاو 2 fois. نخدمها لي لا كونتيتي، المقله تاعي صغيره كما قلت لكم، نقلوهم 2 fois.
فوالا دوكا نعاود نولينا. نتوما دوكا تعسوهم تجمروهم بيان، لازم يكون عندهم لي بيل تراس هادو تاع لا غريات كي شغل شوا على برا. اون فوا بيان تحمروا لكم نحوهم تحطوهم على لاسيت دو بريزونطاسيون. وهكا دوكا نكمل البقيه حتى وين يخلصوا كامل. لي فريت تاعي راه يطيب شويه هكا نحيها ابلون نعاود لها. نتلاقاو في مائده التقديم. نعاودو نوليو لي فريت هكا ابلون نحوهم نقطروهم نكمل البقيه ونعاود نسخن الزيت بالبيان ونعاود نطرومبيهم داخل يعاودو يتقلاو بور لا دوزيام فوا. لي بوش تاعنا قبل بعد ما وجدوا نحطوهم sur l'assiette accompagné de les frites bien sûr avec une vinaigrette toute simple, huile d'olive مع الثوم. بعد ما فطرنا نروحو نشربو قهيوه. الله الله. ما تنساوش الاشتراك وخلونا ميساج ولا كومونتير على لا شين.